بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Pathology run through. طيب، النهاردة إن شاء الله هنتطرق لموضوع في غاية الأهمية، ولكن أنا هعرض الموضوع بزاوية مختلفة شوية. يعني هو باثولوجي ران ثرو، يعني أنا هعرض على حضراتكم كيس باثولوجي وهندردش مع بعض وهنشوف وصلنا للتشخيص إيه، وبعدين نتكلم عن هذا التشخيص النهاردة بشكل مستفيض. بظبط بعض الإعدادات بس عشان الناس اللي بترسم على تمام. ايه رأي حضراتكم في الكيس دي؟ كيس نمبر 1. The 62 years old man complains of itchy lesions in his trunk of gradual onset for 1 month. المريض ده جالي بيهرش في إصابات في جسمه بقالها شهر. على فكرة الحالات اللي أنا بعرضها دي من الواقع اللي أنا عايشه، يعني ودايما القصص اللي أنا المتعلقة أو الهيستوري اللي أنا بقوله هو صادق جدا، ما فيهوش تلاعب. يعني اللي أنا سمعته من المريض، تجربة اللي أنا مريت مع المريض، يعني بنقلها لحضراتكم as such. المريض ده جالي 62 سنة مع ابنه. المريض داخل كده يعني عافاه الله وشفاه، وبيهرش في جسمه، فما كان ان انا يعني اخدت له بايوبسي. فده البايوبسي قدام حضراتكم. احنا عايزين ببساطة شديدة نعمل اناليسز للي احنا شايفينه ونحلله ونقول ايه ده. الباثولوجي زي الكلينيكال تمام. ما دونت رش دايجنوزس يا دكتورة فاطمة، حضرتك قلت ام اف على طول. احنا مش بنرش الدايجنوزس، برضو في الباثولوجي بنقول الفايندنج اللي احنا شايفينها، وبعدين بنبدأ ايه نقول والله ده ممكن تكون كذا. فهل حد من السادة المتابعين يقدروا؟ برضو الناس بتشخص يا جماعة. يعني في حد بيقول lymphocytic infiltration in dermis، ده كلام محترم جدا بالباور دي، هو شايف كده. طيب وشايفين ايه كمان؟ هم. حد بيقول هي دي فات سيلز. لا، هي مش فات سيلز، بس ايوه كده. الدكتوره اثار بتقول لك ايه ده، في سب ابيديرمال كليفت، ده اهو واضح جدا يعني بالباور دي، واضح قوي في سب ابيديرمال، وبتقولها بكل ثقه سب ابيديرمال كليفتنج، سب ابيديرمال بولا. الله، يبقى ده فايندنج مهم جدا. لما حد يقول لي ده في سب ابيديرمال بولا، ده انا شايف انفلتريت على الباور دي موجوده. الناس بدات تتشطر اهو. الدكتوره رباب بتقول ده انا شايفه سبونجيوزس، وده فعلا موجود. خلاص، يبقى في سبونجيوزس وفي سب ابيديرمال كليفتنج وفي ابر ديرمال انفلتريت. طيب، ناخد صوره اكبر شويه. انا هنا عملت زومينج وشغلت العدسه ال 40 وانا تحت الميكروسكوب كده، وجبت لك البله من الزاويه دي. طب ليه انا عامل ده؟ علشان أأكد إن دي سب إبيديرمال بولا فعلا. يعني كل الإبيديرمس فوق أهو، ودي تحتها أهو، وده فايبرين نتورك، وفي شوية انفلاماتوري انفلتريت موجود انسايد، وشوية ار بي سيز، وده اللي احنا شايفينه. وشايفين كمان سبونجيوزس واضح جدا سهل، أنا بشاور عليه أهو. شايفين السبونجيوزس معناه انتر سيلولر إديما، ميه موجوده بين الخلايا، فالخليه بدات حتى الديزموزومز بدات تبان اهو. فعلشان كده لما شافوا ده زمان كانوا بيسموا اللاير دي سباينس سيل لاير. فاحنا هنا شايفين ايه؟ شايفين سبونجيوزس، يبقى سب ابيديرمال بولا، وشايفين سبونجيوزس في الابيديرمس. وبعدين في ناس ذكيه جدا بدات ايه؟ تلقط. طب ادي الانفلتريت، قمت مشغل العدسه ال 40 وجايبها. يا ترى الانفلتريت ده خلايا نوعها ايه؟ هل حد يقدر يميز انواع الخلايا اللي احنا شايفينها دي؟ يعني ايوه كده. يعني الدكتوره مروه بتقول لك ده انا شايفه ايزينوفيلز اللي هو دي.
اهي اهي اهي، كل دي ايزينوفيلز، ولما الاقي العدد ده موجود في فيلد واحد ده عدد significant، ده كده فيه ايزينوفيل. ودايما اقول على الايزينوفيل خليه تحب تشوفها تحت الميكروسكوب. يبقى انا عندي سبونجيوزس، وعندي سب ابيديرمال كليفتنج، وعندي ايزينوفيلز موجوده. يا ترى انا بتعامل مع مرض ايه؟ طيب انا مش هقول لك المرض، انا جبت لك سؤال. وعلى فكره دي انظمه امتحانات متقدمه جدا، ان هو يجيب لك الباثولوجي ويسيبك تشوفه وتعاينه وبعدين يسالك سؤال. فالسؤال بتاعي لحضراتكم: What is the first line treatment regarding this case؟ عمنا اللي احنا شفناه، الراجل الكبير ده اللي انا هستعرض صوره بعدين، هل المريض ده هياخد systemic steroid in a dose of 2 ملغ per kg، ولا هل نديله دابسون 200 ملغ per day after estimation of G6PD، ولا هل ياخد سوبر بوتنت توبيكال ستيرويد، ولا هل ياخد ستيرويد سبيرنج دراجز كومباينيشن، نديله ازاسايبرين او مايكوفينوليت موفيتيل او وات ايفر؟ Please answer this question. الناس عماله تقول، في ناس قالت 3 سوبر بوتنت ستيرويد، في ناس قالت سيستميك ستيرويد، في ناس قالت دابسون. هسيب لكم دقيقه تفكروا ولا نكمل على طول؟ طيب أنا هكمل على طول علشان الوقت. الإجابة الصحيحة هي نمبر 3، سوبر بوتين توبيكال ستيرويدز. دي الفيرست لاين مانجمنت في الحالة دي، اللي هي إيه؟ اللي هي بولس بنفيجويد. طيب ماشي، دلوقتي هو ده مدخلنا للمحاضرة النهاردة. كل اللي فات ده مقدمة، ومقدمة تشويقية كده علشان تحب الباثولوجي شوية. جايز يكون عندك كونفيدنس وتقول ده الباثولوجي ده حاجة مهمة. جايز أقول لك من الكومن براكتس بتاعي أنا بعمل باثولوجي كل يوم. جايز المعاني دي توصل، يعني ده الهدف اللي أنا أحبه. لكن أنا أكيد مش هبتدي محاضرة النهاردة ببولس بنفيجويد وأبتدي ثيوريتيكال معاك. لا، انسى الموضوع ده. احنا مش بتوع ثيوريتيكال، احنا بتوع ابلايد وبراكتيكال ديرماتولوجي، وده اللي انا عايزه يوصل لحضرتك. انا بقى جالي المريض ده اللي هو كان عنده 62 سنة، وجاي داخل بعكاز مع ابنه. تصور كده هذا الموفي، وابنه كان بار بيه جدا. الراجل ده اقعد يا بابا، ترتاح يا بابا، وريني رجليك يا بابا. عجبني قوي الشاب ده في الحقيقة. وبعدين انت بتهرش من امتى يا عم الحاج؟ انا بقالي شهر بهرش. ببص على الاماكن اللي بيهرش فيها زي ما هوريكم كلينيكال، والله لقيت ارتكيتد بابيولز وبليكس في اماكن كتيره، وبدات الاقي تنس بولا موجوده وكتنس فيزيكلز موجوده. فبدا يجي الانطباع العام ان ده بولس بنفيجويد. المريض ده اخدت له بايوبسي، ولازم تاخد له بايوبسي لان الانطباع الكلينيكال غير كافي للتشخيص. انا هقف لحد هنا وبعدين همشي في سيناريو المحاضره وبعدين هرجع تاني زي الفيلم السيما كده. الانيشال ايفالويشن بقى، الراجل ده هن ايفالويت ا كيس اوف بولس بنفيجويد ازاي؟ اول حاجه، انت كطبيب متمرس لازم يبقى عندك الميجر اوبجكتيفز بتاعتك، اهدافك العلاجيه لازم تبقى انت فاهمها كطبيب علشان ما نعيش في الوهم كلنا. البروفيشنالز انفولفد، هو مين اللي هيعالج المريض ده؟ احمد نوح لوحده ولا مع حد تاني؟ التاريخ المرضي لما اسال عم، كان اسمه ايه؟ كان اسمه راضي المريض ده. لما اسال عم راضي، يا عم راضي انت اخد تاريخ مرضي منه في ايه؟ ده مهم جدا. طب لما اجي افحصه، هل هو الفحص اللي انا ذكرته ده اللي هو الارتيكيتد بابيولز وتنس بولي هو ده بس التركه، ولا في حاجات تانية؟ طب الباثولوجي احنا اتكلمنا عليه ولسه هنتكلم تاني. طب اللاب، هل هو محتاج لاب تاني؟ طب هل محتاج اميونوفلوريسنس ولا هكتفي بالباثولوجي؟ هي دي الرحلة اللي هنمشيها مع عم راضي والدكتور احمد نوح في تصويغ حالة، علشان في الاخر نقول لك البولس بنفيجويد ده
عشناه ازاي وشخصناه ازاي وعالجناه ازاي. لحد كده انتوا معايا يا جماعة، ولا انا بتكلم بسرعة، ولا الدنيا ماشية ازاي؟ طيب، الميجر اوبجكتيفز، الميجر اوبجكتيفز، انا كطبيب قدام عم راضي عايز اعمل ايه؟ اول حاجة اوثق الحالة، اكونفيرم الدايجنوزس اوف بولس بينفجويد، وده مهم لانه لا الكلينيكال لوحده كافي ولا شكك لوحده كافي، واحيانا الباثولوجي لوحده مش كافي. خلي بالك. فبالتالي انت وظيفتك to confirm الدايجنوزس، دي نمرة واحد. نمرة اتنين، عم راضي انا هحاول اشوف الريسك فاكتورز والكوموربيديتيز التي قد تكون ادت الى البولس بنفيجويد، يبقى ده رقم اتنين. رقم تلاتة، يا ترى الحالة بتاعت عم راضي دي هتبقى حالة ماشية ازاي؟ الحالة دي هتتحسن ولا هتسوء ولا وضعها ايه؟ يبقى الايج ديبندنت بروجنوزس والجنرال كونديشن، دي مهمتك كطبيب واوبجكتيف ليك. واخر حاجة to outline الثيرابيوتيك اوبشنز. لازم تفكر في حالة عم راضي كده، هتأكد تشخيصك ازاي؟ هتشوف ايه الريسك فاكتورز والكوموربيديتيز اللي ممكن تكون عملت الحاله دي. البروجنوستيك بوينت اوف فيو والبروجنوزس بتاعك لازم يبقى واضح، والثيرابيوتيك اوتلاينز او الثيرابيوتيك تيبل لازم يبقى في دماغك. يبقى ده اول حاجه. طب البروفيشنالز انفولفد، هو انا اللي هعالج عم راضي لوحدي ولا مين تاني هيساعدني؟ لا خلي بالك، ده انت مش اي درماتولوجيست هيعالج الحالة دي. اتمنى ان انا وحضرتك وكل السامعين يعالجوا حالة عم راضي كويس جدا. لازم تبقى dermatologist with expertise in management of bullous dermatosis. مهم. يعني مش عايز اقول لك الجايد لاينز بتقول ايه، بتقول ان الجنرال dermatologist ده حاجة، والدرماتولوجيست اللي عنده الاكسبرتيز في المانجمنت اوف بولس ديرماتوزيز دي حاجه تانية. وبيتكلموا على ريفيرال سنتر، انه لازم اللي يعالج ده يبقى عنده خبرات في علاج الامراض الفقاعيه. ده اهم واحد، واتمنى ان احنا نكون كلنا هو هذا الشخص. نيرس، لازم نيرسينج. سايكاتريست مهم جدا. والجيرياتريشن، واحد متخصص في الجيرياتريك ميديسن، او انترنست، والدايتيشن. طب كل حاجة بقولها من دي مهمة وليها تطبيق. النيرس هي اللي هتطبق العلاج، زي ما هقول لحضرتك ازاي نخلي السوبر بوتنت ستيرويد هو الفيرست لاين اوف مانجمنت في الحالة دي. انت محتاج نيرس، والنيرس تدهن قد ايه وهتحط قد ايه؟ يا ترى هتحط علبة الدرموفيت كلها ولا نصها ولا ربعها؟ هنتكلم في ده. طيب السايكاتريست، لان الموضوع ده بيبقى مزعج جدا، عم راضي كان هيتجنن من كتر الهرش، واحيانا الناس دي بتحتاج سايكاتريست سبورت. الجرياتريشن او الجرياتريكس او حد متخصص في الامراض الشيخوخه، لان الراجل ده اللي انا جايبه مرسوم على الويل تشير ده وبتزقه واحده، ده بياخد كم ادويه قد كده. ويا ترى ايه الادويه المتهمه وايه الادويه اللي لازم نكمل عليها؟ كل ده مهم. طب والدايت يا دكتور؟ مهم، مهم جدا. حكيم انت هتدي له ادويه، لازم تقلل الملح في الاكل، لازم تدي ادويه عفوا لازم تدي اكل ما يضرش المعده زي ما هنتكلم ويعمل جي اي تي ابسيتس. في اكلات بتزود البولس ايربشن عموما لازم تمنعها من اكله. هيستوري. نيجي بقى للشغل وبدايته. انا هسال عم راضي على ايه؟ على الكوموربيديتيز. انت بتعاني من ايه؟ بتتعالج من ايه؟ انا هقول لك واقول لك عم راضي طلع فيه ايه. عم راضي ربنا يشفيه ويعافيه بيتعالج من البروستات كانسر. يعني ابنه وشوش لي في ودني كده، خلي بالك بابا عنده كذا. تمام. وكأن البولس بنفجويد ممكن يجي مع الاندرلاينج مالجنسي. والكتب القديمه الليترتشر القديم كان يقول لك ده واحد من البارانيوبلاستيك ديرماتوزيز، وخلي بالك لو بولس بنفجويد ممكن يبقى في اندرلاينج مالجنسي، دونت ماس، بالاضافه لامراض تانية كتير. طيب،
وايه تاني؟ والدراجز زي ما كلكم بتقولوا على الشات، الدراجز ده مهم. وارجوك لما تيجي تاخد الهيستوري اوف دراجز معاك ل6 شهور سابقه، ما تقعدش تفوكس على الريسنت دراج. ممكن دراج يكون بياخده من 6 شهور يعمل حاجه زي دي، خصوصا الدايوريتكس، الاي سي انهبيتورز، والسايكوليبتيك دراجز. ده الهيستوري. الكلينيكال بيكتشر الكلاسيك اللي بيقولوا الكتاب ان ده بروريتك ديرماتوزيس، العين بيهرش وبيهرش بشكل قوي، وممكن ما تشوفش بول على فكره، يعني ممكن يجي بالبري بولس ستيج اللي هي عباره عن ارتكيتد بليكس، لكن بعد كده بنبدا نشوف الفيزيكلز والبولا، وبتبقى التنس، وبتبقى مينلي على اريثيميتس باك جراوند او انفليمد سكين زي ما هنشوف كمان شويه جلد عم راضي. وبيجي دايما في سيمتريك ديستريبيوشن، وبتلاقيه اكتر في الفليكشرال سايتس زي ما هوريك حاله عم راضي، كان جاي اكتر في الباك اوف نيز، وجاي هنا في المناطق دي. وبعدين ممكن بقى تلاقيه في الجسم عادي جدا. الميوكوزال انفولفمنت ما تلاقيهاش في البولس بنفيجويد قوي، وان كان نادرا اما تشوفه، واكيد اكيد مش هتلاقي اتروفي ولا سكارنج. لو لقيته هنشك في امراض تانية زي الابيديرمولايزيس بولوزا اكوازيتا. يبقى ده الكلاسيك، ومهم الكلينيكال تبقى عارفه لان هو مفتاحك للحاله. في حاجات اتيبيكال بتيجي على جنب، انا كاتبها على الصفحه اليمين اهو، زي اللوكالايزد، ممكن تيجي لوكالايزد. ممكن الديس هيدروزي فورم يجي بومفليكس لايك. ممكن برورايجو او برورايجو نوديولاريس لايك ليجن. دي حاله عم راضي زي ما قال الكتاب، جايه في الفليكشرال وجايه سيمتريكال، وشايف انت الارتكيتد بابيولز وبليكس موجوده، وبعدين في هنا بولي هنا اهي موجوده اهي. استنى اما اشيل مربع الشات عشان نعرف نشاور. دول التنس بولي، ممكن تلاقيهم on erythematous background او on normal skin، يعني ممكن تلاقي normal skin تحته. يعني انت تخيل معايا البولي اللي هنا والبولي اللي هنا في سلايت اريثيما underlying، وتخيل البولي اللي كانت موجودة هنا وهنا وفرقعت وسايبين اروجنز مكانهم، دول على اريثيماتس باك جراوند. لكن ممكن تلاقي البولي دي موجودة على نورمال سكين، يعني ممكن تلاقي كده وممكن تلاقي كده. طيب بص كده، ادي الدراعات، ده المكتب بتاعي يا جماعة. تمام، ما حدش ياخد صور ولا سكرين شوتس من الحالة دي، علشان نسيت احط العلامة المائية، مش مشكلة. تنس بولي هنا اهو، بولي على اريثيماتس باك جراوند، بولي موجودة، والمريض بيهرش جدا. ده الكلينيكال. طيب هل الكلينيكال لوحده كافي؟ هل البيوبسي اللي انا عملتها لوحدها كافية؟ لو فيكم حد حريف باثولوجي يقول لي يا عم انت بتضحك علينا، اصل السب ابيديرمال كليفتنج ويز ايزينوفيلز ممكن نلاقيها في امراض تانية، مش شرط تبقى بولس بنفيجويد. الكلام ده صحيح، صحيح جدا. ده ممكن سيمبلي تبقى ارثروبود بايت رياكشن. هل في ما يمنع؟ مفيش ما يمنع. اذا فالاتش اند اي لوحده غير قادر على اثبات الحاله، عارف اللي هو ايه، ما تحلفش بالله. بس احنا في الحقيقه في مصر، وفي دي بلدنا طبعا، واحنا لازم يعني حتى لازم يبقى لنا جايد لاينز خاصه بينا. الجايد لاينز الامريكاني والاوروبي لا، ما تحلفش بالله، لازم الثلاثه اللي انا كاتبهم دول: كلينيكال فيتشرز، كومباتبل لايت مايكروسكوبي اللي هو الاتش اند اي اللي انا عرضت على حضراتكم، ولازم دايركت اميونوفلوريسنس، لازم الاثبات على التفاعل المناعي. انا باخد عينه من الجلد وببدا ادور على الانتيجين اوتو بودي رياكشن اندر فلوريسنت مايكروسكوب، واشوف يفلورس اندر مايكروسكوب، واشوف الايه، الاوتو انتي بودي بايندينج في التارجت انتيجين في التيشو، لازم اشوفه بعيني عشان نحلف بالله ونقول ده البولس بنفيجويد اللي هو الاوتو اميون بولس ديسيز. ده لازم. لكن احنا في مصر ما عندناش التكنيكاليتي العاليه
للاميونوفلوريسنس، ومش للاسف الشديد مش وايدلي يعني سبريد التكنولوجي دي، ومش موجوده، واذا وجدت فبيعوقها المشاكل الكثيره. لكن according to the book لازم الثلاثه علشان تخرج من مهرب ايه؟ الهيستوباثولوجيكال ميميكرز للبولس بنفيجويد، وما اكثرهم على فكره، وما اكثرهم. انتوا يا جماعه فاهمين لحد كده ولا انا بتكلم بسرعه؟ انا هقف عند النقطه دي علشان الناس ما ايه، ما تتاخدش. اكمل ولا اعيد حاجه؟ مفهوم؟ فاهمين؟ كلام مش تقيل، الكلام سهل. عم راضي، اوعوا تنسوا عم راضي. طيب. ثانك يو دكتور مارينا، ماشي. طيب according to guidelines we have clinical, histopathological, direct immunofluorescence. في الكلينيكال regarding the clinical I'm not depending on tense poly on erythematous base ولا normal skin in elderly man and itchy. لا، في clinical hints you have to fulfill. عادة الايدج بيبقى 60 70 فما فوق، يعني هو جيرياتريك، هو dermatoses of geriatric people، يبقى الايدج في الالدري people you have to fulfill this point. absence of atrophic scars، هتلاقي رثيمة وبلة وهرش وليلة كبيرة سعادتك بس مفيش atrophic scars. if there is atrophic scars دي ممكن تبقى حاجة تانية، ممكن بورفيريا. ايه المشكلة؟ جاية في سان اكسبوزد اريا وجاية في راجل كبير، ممكن بورفيريا، ممكن ابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا، ممكن بولس ال اي، ممكن اي حاجة تانية. لكن absence of atrophic scars لو انت فاهم anatomy of dermo epidermal junction هتعرف ان التارجت انتيجين هنا البولس بنفيجويد انتيجين 2 او ال 180 كيلو دالتون، وده موجود في الحته اللي فوق ابر، فبالتالي لو انضربت اللامينا دنسا ستيل انتكت، وبالتالي مفيش سكارينج يحصل. الكلام ده مهم جدا. علشان كده نسأل دايما حد سؤال، نقول له ايه؟ هو البولة بتاعة البولس بنفيجويد تسيب سكارز ولا لا؟ لو هو فاهم هيقول لك ما تسيبش سكارز، لان هو فاهم اناتومي، فاهم باثولوجي، فاهم هيستولوجي، عارف التارجت انتيجين ده فين. بولس بنفيجويد انجين 1 and 2 مور نير للبيزال كيراتينوسايت، فوق فوق خالص، فبالتالي لما يبقى في تارجت انجين فوق مش هيعمل سكار. كمان absence of mucosal involvement، ده مش معناه ان البولس بنفيجويد does not affect mucosa، but هو very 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 rare انه يأفكت الاورال ميوكوزا، very rare. فبالتالي لو لقيت mucosal involvement لا، فكر في حاجة تانية، ما يبقاش بولس بنفيجويد في ابتداء. كمان الليجنز ما بتبقاش موجودة في الهيد اند نيك، لو موجودة في الهيد اند نيك فكر في حاجة تانية. يبقى الكلينيكال هينتس دي محطوطة designed to proper understand the dermatoses and to exclude the mimicker which is bemphigus. البنفيجس والبنفيجس جروب احيانا تلخبطنا مع البولس بنفيجويد، وما تعتمدش على تنس وفلاسد. الحكايه دي subjective، being tense being flaccid sometimes subjective. وياما شفنا حالات بولس بنفيجويد وفلاسد بولي، ما تعرفش ليه، العين عنده اتروفي في السكين ولا ايه. لكن وجود الايدج اكتر من 70 سنه وابسنس اوف اتروفيك سكارز وابسنس اوف mucosal involvement وابسنس اوف هيد اند نيك ليجنز، كل ده يعني in favor of bolus bemphigoid. خلاص؟ وات least you have to get 3 from this 4 for proper clinical diagnosis of bolus bemphigoid. ده again الهيستوباثولوجي، ان انا عندي sub epidermal clefting وفي upper dermal infiltrate
والسبونجيوزس is evident here، وبعدين السبونجيوزس is evident more by high power and eosinophils. واضحة جدا. اللي لابس سماعة، دايما أقول الخلية الحمراء اللي لابسة سماعة this is eosinophil. يبقى في كلمة واحدة لما أقول لك هو الباثولوجي بتاع البولس بنفجويت إيه، تقول لي sub epidermal clefting associated with eosinophil infiltration، وممكن يبقى associated with spongiosis. وفي الايرلي ستيج اوف بولس بنفجويد انا عندي ايزينوفيليك سبونجيوزس فول ستوب، ما عنديش بولا ولا كليفتنج لسه. في الايرلي بولس بنفجويد اتس جاست ايزينوفيليك سبونجيوزس. diagnosis of autoimmune او acquired immunobullous dermatosis generally should be based على الديتكشن اوف تيشو باوند او سيركيوليتنج اوتو انتيبوديز. مهم جدا، كل البولس ديرماتوزيز كده لازم تشوف التارجت انتيجين والاوتو اميون انتيبوديز اتاكينج ات. هتشوف ده ازاي؟ بحاجتين، يا هتشوف الرياكشن في التيشو عن طريق دايركت immunofluorescence. I will take a piece from your tissue and put under immunofluorescent microscope وبط الاميونو رياكتنت بتاعتي علشان اشوف الايه الاميونوفلوريسنس. او الاندايركت اميونوفلوريسنس، انا باخد السيرم بتاع البيشنت، باخد السيرم وبحطه على سبستريت، والسبستريت باكزامين اندر اميونوفلوريسنت مايكروسكوب. مفهومه دي؟ دي مهم تفهموها الاول قبل ما اعدي السلايد ده. دايركت اميونوفلوريسنس، انا التيشو باخده من المريض بيري ليجينال في الحته اللي حوالين البوله، علشان بيبقى فيها الانتيجين والاوتو انتيبودي موجودين والرياكشن ستيل ان بروجريس. خلاص، باخد البيوبسي دي بحطها في صوديوم كلورايد او بعمل لها فيكسيشن، وبعدين بيتحط عليها الاميونو رياكتنت وبتتشاف تحت الاميونو فلوريسنت مايكروسكوب. بتبدا تشوف الايه اللي هو هنتكلم عليه النهارده، اللي هو مثلا لينير ديرمو ابيديرمال جانكشن. ده بتلاقي لينير ديبوزيشن اوف كومبلمنت او اي جي جي مينلي، ده في البولس بنفجويد. امال الاميونو الاندايركت اميونو فلوريسنس I'm taking serum from the patient to search for auto antibody in the serum، وباخد السيرم ده احطه على سبستريت اللي هو المونكي مثلا اسوفيجاس او الرات بلادر او جينيا بيج او وات ايفر، علشان في سيميلاريتي بين الابيثيليوم ده وما بين الابيثيليوم بتاع البني ادم، وبحط السيرم فبيحصل رياكشن وبشوفه برضه بالاميونوفلوريسنس. مفهومه؟ مفهومه صح؟ اتمنى انها تبقى مفهومه. طيب، الدايركت اميونوفلوريسنس حدوته كبيره جدا. يعني ايه؟ يعني باخد زي ما تاني او تالت بعيد، باخد تيشو من البيري ليجنال سكين وببدا اكزامين اندر اميونوفلوريسنس علشان اشوف الاميونو رياكتنت دي موقعها فين في الاعراب. هل هي موجوده في الابيديرمس وانتر سيلولر بين الكيراتينوسايتس؟ يبقى ده بينفجس اهو. يبقى لو انتر سيلولر ديبوزيشن يبقى ده بينفجس. واكوردنج للسب كلاس بتاع الانتي بودي الديبوزيتد على حسب الاميونو رياكتنت اللي انا هحطه، هعرف ان ده اي جي اي ولا اي جي ام ولا اي جي جي. لو اي جي اي يبقى شور اتس اي جي اي بينفيجس. لو اي جي جي ده البينفيجاس فالجاريس والبينفيجاس فوليشيس والبارانيوبلاستيك بينفيجاس. ده لو فوق في الابيدرمس. لو بدات تلاقي لينير ديبوزيشن، يعني الديبوزيشن اوف اميونو رياكتنت دي ما بين الديرمو ابيديرمال جانكشن، يبقى التارجت انتيجين هنا ايه؟ البولس بنفجويد انجين 1 او بولس بنفجويد انجين 2 او كولاجين 7 او انتجرينز او وات ايفر في الحته اللي ما بين الابيديرمس والديرمس، فهتبقى لينير. ونرجع according to subclass of الاميونوجلوبولين تبدا تكلاسيفاي. لو الاي جي جي ومعاها كومبلمنت هيبقى البولس بنفجويد زي ما هو مكتوب كده يتحط، وطبعا السب جروب بتاعت البولس بنفجويد المكتوبه دي. طيب،
يعني ايه ان سريتد ويعني ايه يو سريتد؟ يعني ايه يو ويعني ايه ان؟ الديرمو ابيديرمال جانكشن ده سبيس عامل زي سندوتش الهمبرجر. يعني تخيل معايا همبرجر ساندوتش. الاميونو رياكتنت موجوده في الطبقه الفوقانيه ولا موجوده في الطبقه التحتانيه؟ لو موجوده في الطبقه الفوقانيه mainly it will be in serration. هتعمل like looks like in بالانجلش. هتلاقي الاميونو رياكتنت طالعه في الروف بتاع الساندوتش. يبقى الاميونو رياكتنت فوق، يبقى التارجت انتيجين فوق، يبقى مينلي بولس بنفيجويد ايزر انتيجين 1 ولا 2. تمام. امال لو هي يو سريتد، يو سريتد، هيبقى الهمبرجر ساندوتش التحتاني، هيبقى التارجت انجين مينلي هيبقى ايه؟ اللي فاكر اناتومي، كولاجين، اللي هو الانكورنج فايبرلز اللي هو الكولاجين. مظبوط، الكولاجين 7. خلاص، هيبقى الكولاجين 7، وده يبقى حاجه زي الابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا. علشان كده هنا يقول لك لو يو سريتد ابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا، لو ان سريتد يبقى مثلا لينير اي جي اي ديرماتوزس، او الميوكس ممبرين بنفيجويد، او الايه البنفيجويد يعني عموما اللي هو الان سريشن. لكن اليو سريشن عاده الابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا. واكوردنج للسب كلاس يبدا يطلع الايه الديسيز. طبعا لو لقينا جرانيولر ديبوزيشن في الديرمو ابيديرمال جانكشن والسب كلاس اي جي اي هيبقى مينلي ديرماتيتس هربتيفورمز. الدنيا واضحه مفهومه؟ مفهوم يا جماعه؟ مفهوم. الحته دي صعبه، وانا هبشرح لكم الاناتومي بقى بتاع الديرمو ابيديرمال جانكشن، بس اتعشم تكونوا فاهمينه لانه مش مجاله، انا بعرض كلينيكال يعني. طيب بصوا كده، انا برضو عملت حسابي وقلنا للتذكره الديرمو ابيديرمال جانكشن بيتكون من 3 زونز. من البيزل كيراتينوسايت اللي هي دي، والزون اللي هي اللامينا دنسا واللامينا لوسيدا، والسب لامينا دنسا. البيزل كيراتينوسايتس فيها ايه؟ فيها الهيميديزموزومز، وهتلاقي بقى البولس بنفيجويد انتيجين 1 وانتيجين 2 طالعين من الحته دي. فده الطبقه بتاعت الهمبرجر اللي فوق، سندوتش الهمبرجر. فبالتالي لو هنا انضرب هيعمل لك الان سريشن. ده المصطلح اللي بيقولوا عليه ان سريتد يعني مشرشر شبه حرف الان. علشان كده لو جينا عملنا سولت سبليت تكنيك زي اللي في الصورة اللي في التحت دي اهو، في البولس بنفيجويد هتلاقي الديبوزيشن في الابر لاير الساندويتش، سولت سبليت تكنيك. على عكس مرض زي الابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا هتلاقي الاميونوفلوريسنس منور تحت اهو. خلاص، ليه؟ لان التارجت انجن بتاعه تحت اللي هو ده، اللي هو الكولاجين 7 الانكورنج فايبرلز. هنا ابيديرمولايزس بولوزا اكوازيتا بتضرب هنا، لكن بولس بنفيجويد بيضرب فوق. فبدات تفهم معايا؟ مفهومه ولا مش مفهومه؟ يا جماعه الناس مش بتكتب ليه على الشات؟ واضح الناس مش فاهمه. تبقى مصيبه. انتوا فاهمينها ولا لا؟ يبقى دايما افتكر سندوتش الهمبرجر وايه والتارجت انتيجنز اللي فوق واللي تحت. ولازم تبقى حافظ بقى توزيعة التارجت انتيجنز زي ما هو معروضة كده. ما تتلخبطش بقى بالامراض اللي هي الجينيتيك الميكانوبولس. يمكن حتى الصورة هنا كاتباها، عايز يقول لك هنا ابيديرمولايزس بولوزا سيمبلكس، وهنا جانكشنال، وهنا ديستروفيك. سيبك من الكلام ده دلوقتي، هو دي الحاجات الجينيتيك ديفكت. لكن احنا بنتكلم على الاوتو اميون او الاكوايرد ديفكت. ماشي. جه عم راضي اللي بيهرش وكان معاه ابنه اللي بر بيه ربنا يحفظه، وكشفنا عليه لقينا تنس فيزيكلز وبوله موجوده على نورمال سكين وعلى اريثيميتاس سكين، ولقينا ارتيكيتد بابيولز،
وعم راضي بيهرش بشكل قوي جدا بقاله شهر او والله اعلم اكتر من شهر، وكان عنده بروستات كانسر عافاه الله، وبعدين شكينا انها بولس بنفيجويد، فعملنا الباثولوجي فلقينا سب ابيديرمال كليفتنج associated with eosinophilic infiltrate، وكان في سبونجيوزس في الابيديرمس. بس خلاص. وبعدين حطيت المفاهيم، انا هعمل ايه لعم راضي؟ اول حاجه انا عايز احط الاوبجكتيفز بتاعتي، انا عايز اكد تشخيصي لعم راضي ان ده بولس بنفيجويد، عايز اشوف الكوموربيديتيز بتاعته، عايز اراجع الهيستوري بتاعه، عايز احط ثيرابيوتيك اوتلاينز لعم راضي. وبعدين خدت الهيستوري وشفت الدراجز وشفت الكوموربيديتيز، وبعدين بدات اعمل اتصالاتي على نيرس كويسه، او اعلم ابنه ازاي ينرسهم، ده مهم. وبعدين الانترنست بتاعه عملت له الميديكال ليتر بتاعه ان ده بولس بنفيجويد، طب هو عنده ايه علشان نتعاون سويا. بدات يعني احدد الميديكال بروفيشنالز اللي هيشتغلوا في حاله عم راضي. وبعدين انا بقى دلوقتي هكتب روشته لعم راضي، فاعمل ايه بقى؟ عندي suggested work up and pre-therapy screening tests مهم نعملها. انت لحد كده برضو مش هتكتب روشتة لعم راضي، انت اكدت التشخيص اهو، بس اصبر. You are a nice and wise doctor. يعني انت هنا مش هتستعجل، don't rush، بالراحة. عم راضي ده جاي لك يعني راجل 70 سنة مستوي. بص بقى، ده الامبورتنت ورك اب يو هاف تو دو. هتعمل سي بي سي واس ار وسي ار بي، وتعمل كرياتينين والكترولايتس وفاستنج جلوكوز، شغل البطنه العامه ده مهم جدا. طيب اديني حاجه جديده يا دكتور احمد. خلي بالك انت هتدي immuno suppressant for such patient. You have to search for hepatitis B, C و HIV. ده مهم، اصله هيحدد طريقه شغلك معاه والادويه اللي هتديها له. طيب لو المريضه دي افتكرنا انها ست وجت وصغيره شويه، يا ريت تعمل بريجنانسي تيست. طيب مهم جدا نعمل تيست اسمه ثايو بيورين ميثايل ترانسفيريز. ليه؟ ليه بنعمله ده؟ علشان الثايو بيورين ميثايل ترانسفيريز ده انزيم مهم جدا في الكاتابوليك باثواي اوف اذاثايوبرين، وبناء عليه لو هو ديفيشنت الاذاثايوبرين هيبقى انليشد وهيشتغل بشكل قوي وممكن يعمل لي بان سايتوبينيا. فبالتالي لازم تقيسه ده الثايوبيورين ميثايل ترانسفيريز. وده كان سؤال شفهي بنسأله كده، يقول لك هو انت قبل ما تدي ازاثايوبرين تقيس ايه في الدم؟ هو ده. زي الجي 6 بي دي تقيسه برضه، لانك ممكن تدي عم راضي دابسون، صح؟ طيب لو انا تطور بيا الامر قوي والحاله ريكالسيترنت وخدت فيرست لاين ثيرابي وسكند لاين ثيرابي زي ما هنتكلم كمان شويه، وعايز اديله IVIG intravenous immunoglobulins، لازم تقيس السيرم IgA لحسن يكون ديفيشنت، وبالتالي لما يجي ياخد الIVIG يحصل له ايه؟ انافيلاكسيس ويموت. فبالتالي مهم الIVIG ده مهم جدا قبل ما تديه تقيس السيرم IgA. كانوا بيقولوا عنه دايما ايه هو الاكسيدنت او السايد افكت بتاع الIVIG like aeroplane accident very rare but fatal. لو حصلت العيان هيموت. طيب العيان ده عظمه وضعه ايه؟ والكورتيزون اللي هياخده هيأثر على عظمه، فبالتالي لازم تعمل اوستيو دنسيتومتري للعيان ده. يعني ايه الاوستيو دنسيتومتري دي؟ يعني تعمل له الديكسا سكان. ديكسا سكان. طيب الناس مش فاهمه الاي جي اي اللي بنقيسه. الاي جي اي بنقيسه لانه احيانا بيبقى جينيتيكلي ديفيشنت ان ذا بيرسون. يعني ممكن انا احمد نوح مولود وعندي جينيتيك ديفيشنسي في الاي جي اي، جسمي ما بيطلعش اي جي اي. خلاص. لما اجي اخد الاي في اي جي هي بتبقى بولد، معموله من البولد بلازما بتاعت البيشنتس على فكره، وبتبقى ميكس من الاي جي جي والاي جي ام والاي جي اي، فجسمك هيشوف الاي جي اي يحصل له انافيلاكسيس. فهي دي فكرتها.
فالعيان اللي هو genetically deficient in IgA مش هياخد IVIG as a therapeutic tool، ممنوع عليه بقى يحصل له انافيلاكسس. مفهومه دي؟ الاوستيودنسيتومتري دي مهمه علشان اللي هي اسمها الدكسا سكان، دكسا سكان اللي هي الداول انرجي اكس ابزوربيومتري، اختصار ليها بيسموها دكسا سكان. الدكسا سكان ده بيقيس الدنستي بتاعت البون، العظم، وبيبقى ليه تو سكورز از اي ريمبر، تي سكور اند زد سكور. والتي سكور ده لو قل عن ماينس 1.5 او حاجه بيبقى فيه اوستيوبروزس، فيقول لك ان العين ده خلي بالك ده هو عنده اوستيوبروزس. فلو هتديله ستيرويد لازم تديله معاه ايه؟ لازم تديله معاه البيسفوسفانات والكالسيوم والفيتامين دي according to his condition. وبعدين كمان الاوكيولار اكزامينيشن، ده العيان ده هياخد ستيرويد فلا يكون عنده كاتاراكت او جلوكوما. بس كده. فكده مهم جدا الورك اب اللي هنعمله. مهم ولا مش مهم؟ كل حرف من ده مهم. علشان كده في الجايد لاينز بيقول لك اللي يعالج عم راضي dermatologist with his expertise in management of acquired autoimmune bullous disease، يكون عنده خبرة لحسن لو حاجة من دي فلتت منه مشكلة على المريض. الكلام ده مفهوم؟ مفهوم يا جماعة؟ طيب، جايد لاينز. جايد لاينز هتعالج المريض ده ازاي؟ وده السؤال اللي انا حطيته بعد الباثولوجي. يبقى اكيد انا مش بس بقيس مدى فهمك للباثولوجي وتشخيصك، ده انا بقيس مدى فهمك انت بتعالج صح ولا بتعالج بالنظريه. يعني احنا ما عندناش نظريات، احنا عندنا جايد لاينز. والجايد لاينز يا يوروبيان يا امريكانز يا استراليان لحد ما ربنا يكرمنا ونعمل جايد لاينز. بس صدقوني احنا حتى في الحسين الجامعي واساتذتنا، يعني اذكر بالخير استاذي الدكتور عزمي عبد اللطيف واستاذي الدكتور حسين حسب النبي عملوا جايد لاينز للمانجمنت، لان احنا كنا متميزين جدا في علاج البولس ديرماتوزيز دي، وكان عندنا وحده للكلام ده بتعالجها، وعملوا لها جايد لاينز اقتباسا على واقعنا في مصر. تمام؟ فاحنا عندنا ايه ادويه متاحه، ما عندناش ايه، عندنا امكانيات ايه متاحه، فالجايد لاين بيمشي على حسب ظروف البلد المفروض. لكن انا من خلال المحاضره دي هستعرض الجايد لاينز اليوروبيان جايد لاينز، واللي هي ماشيه برضو في البريتش جايد لاينز. يعني اعتقد الاثنين ذا سيم، الفروقات طفيفه جدا. اول حاجه انت بتقسم العيان بتاع البولس بنفيجويد، هل هو عنده ليميتد او لوكالايزد ديزيز ولا جنرالايزد ديزيز. لو ليميتد على قد الفلكشرز وعلى قد اماكن معينه في جسمه هيتعالج بشكل، ولو جنرالايزد هيتعالج بشكل تاني. الجايد لاين للليميتد او اللوكالايزد قدام حضرتك اهو. عندي تو لاينز اونلي، فيرست اند سكند بس. الفيرست هو السوبر بوتنت ستيرويدز. يجي واحد يقول لي يعني ايه سوبر بوتنت ستيرويد؟ اقول له روح لحلقه النت اللي انا عاملها على اليوتيوب واسمع توبيكال ستيرويدز عشان تعرف تعالج مين. عم راضي مش هنقعد بقى نعيد توبيكال ستيرويدز دي وضعها ايه، شرحناها. فهتدي توبيكال ستيرويد على جسم المريض كله، من اول لا مؤاخذه دقنه لحد صابع رجليه الصغير، انت متخيل؟ ما عدا وشه وراسه. ولما تيجي تدهن مش هتدهن الاماكن المصابه فقط، هتحاول تدهن ما حولها بشكل كبير، لدرجه ان الفول بادي كله ممكن يندهن لو الحاله ديسيمينيتد شويه. ركز معايا، ركز معايا. الكلام ده قلنا محتاجين نيرسينج علشان المانجمنت. تاني، ما انت لو انت الدكتور مش فاهم ده هتبقى مشكله. العيان هيدهن تقريبا جسمه كله ما عدا وشه وراسه، لان احنا قلنا من مميزات البولس بنفيجويد ما بيجيش فين، لا في الوش ولا في الراس. خلاص. طيب يبقى ده الفيرست لاين ثيرابي. السكند لاين ثيرابي الاورال كورتيكوستيرويدز. هتديها بجرعه كام وازاي هنتكلم.
التتراسايكلينز عموما، النيكوتيناميد كمان، الدابسون والسلفوناميدز والتوبيكال اميونوموديوليتورز، كل دي محطوطه as a second line therapy. انا عامل لك اهو 2 2 2 2، كل ده second line. طيب لو generalized الوضع بيختلف سيك، برضه بنبتدي بالسوبر بوتنت ستيرويد او بنرفع الاورال كورتيكوستيرويد معاه. يعني ممكن ندي الاورال كورتيكوستيرويد في الفيرست لاين، بس هو لو جنرالايزد قوي يعني وشديده. لكن صدقني الجماعه الاوروبيين ما زالوا بيصروا على انك تستخدم السوبر بوتنت توبيكال ستيرويدز، وهقول لك ليه. لو اللاين ده فشل هناخد اللاين الثاني، هنعمل كومباينيشن مع السابق ونبدا ندخل الازاثايبرين، المايكوفينوليت موفيتيل، الميزوتريكسيت، الكلورامبيوسيل. عارف طلعوا ايه من الجايد لاين؟ طلعوا الساحق الماحق بتاع ماجد الشيخ، النيورال السايكلوسبورين، طلعوه في الجايد لاين. قال لك لا، اصله هو هيرفع الضغط جامد، والناس دي عاده جرياتريكس وبتاع، فطلعوه بره الجايد لاينز. الليفل اوف ايفيدنس بتاعه كان ضعيف، انت متخيل؟ انا قلت لك الحته دي عشان ما تنساش بس. لكن الازاسايبرين، المايكوفينوليت، الميزوتريكسيت مكتوبين، ومكتوب الكلورامبيوسيل، بالاضافه للتتراسايكلين والنيكوتيناميد اللي احنا قلنا عليهم قبل كده. طب الخط الدفاعي الثالث بقى، هتدي الانتي سي دي 20 اللي هو ايه؟ الريتوكسيماب، وهندي الانتي اي جي اي ممكن يتاخد، اللي هو ايه؟ اللي هو الاوماليزوماب، اللي هو الزولير. فعلشان كده ممكن نقعد نسال واحد كده نقول له بقول لك ايه، هو الزولير ده بيعالج ايه؟ يقول لي ارتكاريا. اقول له ممكن نستخدمه في ايه كمان؟ هنا از ثيرد لاين. الاي في اي جي بتستخدم، وعشان كده قلت لك لازم من ضمن التحاليل اللي تعملها السيرم اي جي اي، لحسن العين يبقى ديفيشنت فيه ويجيله انافيلاكسيس اما تنوي تديله. البلازما اكستشينج والسايكلوفوسفاميد محطوطين في المرتبه الثالثه. دي الجايد لاينز لازم تبقى عارفها وبتتسالوا فيها، ومهم جدا صراحه. طيب هو اهميه الجايد لاين ايه؟ بص، الجايد لاين عموما ليست قرآن، ولله المثل الأعلى، ليست شيء يعني إنك تمشي عليه بحذافيره، لكن هو بيقلل من الأخطاء في الممارسة الطبية العامة في مجتمع ما، في مجتمع ما. يمكن هنا الأوروبيين طلعوا النيورال الساحق الماحق بتاع ماجد الشيخ، طلعوه من هنا، لكن ده مش معناه إنه وحش، وبنستخدم إحنا النيورال أحيانا كتير جدا في أمراض زي دي. بس هل مناسب لطبيعة المرضى دول في البيئة ديت ولا لأ؟ لازم تعمل ستاديز ودراسات، وعلشان الدول دي بتصرف يعني في اقتصاديات للدواء كمان. الدواء ده تكلفته ايه؟ هستفاد منه ايه؟ لو اديته على لارج سكيل وضعه ايه؟ وهكذا. فاحنا ان شاء الله عقبال ما نعمل بقى الجايد لاينز المصرية، واحنا في طريقنا لده، ربنا كريم. طيب ركز بقى معايا واصحى، ركز واصحى. انا لما هاجي ادي توبيكال ستيرويدز اديه ازاي، وجرعه قد ايه، والفتره قد ايه؟ اديني راسم لك في السلايد، لان حتى ده مفهوم ومكتوب في البروتوكول الجايد لاين، ولازم تفهمه للنيرس حضرتك او للي هيتولى الاشراف على الحاله في البيت. احنا بندي السوبر بوتنت ستيرويد اللي هو الكلوبيتازول بروبيونيت، اللي هو الدرموفيت. انا جبت لك الصوره. عارف بندي جرعه قد ايه؟ اللي حصل عليه اجماع قال لك في الناس اللي فوق 60 كيلو جرام بندي 30 ل 40 جرام بردي. طب وانت عارف انبوبه الدرموفيت فيها قد ايه؟ فيها 25 جرام. يعني العيان يستخدم انبوبه ونص يوميا. تاني، انبوبه ونص يوميا. ده فيرست لاين. حضرتك لازم تدي توبيكال ستيرويد بغزاره. حاكم المرض ده لو ما عملتلوش كنترول بالتوبيكال ستيرويدز هتضطر تلجأ للسيستميك ستيرويد. طب اديه ازاي؟ اديه اول شهر مرتين يوميا، الشهر الثاني وبعد ما يحصل كلينيكال ريميشن
يبقى انت مش بتمشي كده، لا لازم العين يستجيب ويتحسن ان شاء الله يعني، تقوم تكمل في الفيرست لاين بتاعك، هتقوم تدي every 2 days، يبقى هتدي كل يومين مرتين يوميا. بعدين لمدة شهر، الشهر الثالث هدي توبيكال ستيرويد بغزارة كل 3 ايام، وبعدين لما يحصل ريميشن هدي مرة كل اسبوع في الشهر الرابع. وفترة العلاج للمريض ده هتبقى 4 شهور. تاني عشان دي مهم. يبقى أنا لما بدي توبيكال ستيرويد بدي من 30 ل 40 جرام يوميا، جرام بالكريم، علبة الكريم فيها 25 جرام، يبقى بدي تقريبا علبة ونص يوميا، بدهنها على مرتين، دهنة الصبح ودهنة كويسة. يبقى أنت عايز نيرسينج هنا. السايد افكت للناس اللي بتسأل عليه، السايد افكت مش هيحصل بالشكل المتوقع منه من التوبيكال ستيرويد في وجود مرض فقاعي زي ده، لان الانفلاميشن موجود بقوه، فلازم تعالجه بالتوبيكال ستيرويد بالسوبر بوتنت كمان. طيب يجي واحد يقول لي طب ما هو وارد يحصل سايد افكت للستيرويد، وارد جدا، بس هيبقى ارحم من السيستميك ستيرويد في الحاله دي. ما انت هنا بتعمل بالانس، بتاوت واي البينيفيتس فيرسس الريسك. البينيفيتس هنا ايه؟ ده بولس بينفوجويد سترونج انفلاميشن، اي هاف تو جيف ذا تريتمنت، هدي توبيكال ستيرويد، لان لو فشلت if I fail I will give systemic steroids. طب ادي توبيكال ستيرويد ازاي؟ بالمنظر ده، من 30 ل 40 جرام per day twice daily for 1 month. If you control the patient in the second month هتدي every 2 days. في الثيرد مانث هتدي every 3 days. في الفورث مانث هتدي once per week. طب وبعدين لما العيان يعدي ال4 شهور هنعمل ايه؟ هنوقف العلاج ولا هنكمل؟ انا بسأل بقى وهستنى حد يجاوب. في حد بيقول لك يا حي، يعني ايه؟ يا مين يعيش؟ لا اوعوا تشتغلوا في الطب او في الجلديه عموما بمبدأ جحا، يا يعيش الحمار يا يموت الحمار يا يموت السلطان يا يموت انا. لا هو مش كده. البروتوكول الجايد لاين كاتب ده في البروتوكول، يعني ده مكتوب في الجايد لاين. اختلف العلماء في الجايد لاين ف وما عندهمش دلالات علميه للترجيح. انت متخيل؟ لان الجايد لاينز لازم ستادز، مش هيطلع كلام بدون تدعيم علمي يعني. فهو بعد كده بعد ال4 شهور يا اما هنعمل حاجتين، يا اما نوقفه ابرابتلي، خلاص انت كده في العلاج تقريبا عملت withdrawal، هنوقف ابرابتلي، ده اوبشن. يا اما الانذر اوبشن انك تدي maintenance treatment، وهنعتبر ال4 month as a consolidation period، يبقى عملت period of consolidation for 4 months، وبعدين او remission، خلينا نقول بلاش كلمة consolidation دي، وبعدين تعمل maintenance 8 شهور. علشان كده بقول لك هنا التو اوبشنز after the 4 month، والكلام ده مكتوب في الجايد لاينز. يا اما تدي 8 month of maintenance، وده الميزه بتاعته بانه less relapse rate، او you can stop at once and follow up the patient، بس هيبقى فيه higher relapse rate. طب المينتننس for 8 months دي هنعمل ايه؟ we will use 10 grams per week. 10 جرامز يعني نص علبة الديرموفيت تقريبا بير ويك. خلاص؟ الناس اللي بتسأل اصبروا بس عشان ما تتوهوش نفسكم والناس تتوه واحدة واحدة. يبقى في ال8 شهور دول بدي 10 جرام مرة في الأسبوع لمدة 8 شهور، أو توقف مرة واحدة والعيان بقى ونصيبه وهنشوف. يعني الجايد لاين في دي سابها. طيب لو أنا هدي سيستميك ستيرويد في حالة generalized disseminated bullous pemphigoid، يعني هو رانكد تقريبا ان هو فيرست لاين مع التوبيكال ستيرويد، ادي ازاي؟ هو جرعه السيستميك ستيرويد في البولس ديرماتوزيز اصلا كام؟ من 1 ل 2 مللي جرام بر كي جي.
بس الكلام ده مش في البولس بنفيجويد. في البولس بنفيجويد بندي جرعه اقل، الجايد لاين بيقول لك 0.5 على عكس البنفيجس. فعلشان كده لو واحد يعني حد متمكن كده بيسأل حد شاطر وعايزه يجاوب، يقول له هو جرعة الاستيرويد، بيسأله على الدوز اوف ستيرويد ان بولس ديرماتوزيز، يقول له انهي بولس حضرتك؟ تقصد ايه؟ تقصد بنفيجس؟ دي من 1 ل 2 مللي جرام بر كي جي حضرتك. تقصد بولس بنفيجويد؟ لا، بندي 0.5 مللي جرام بر كي جي، دي البريفيرد دوز علشان العيان بيستجيب عليها غالبا. ثانيا اقل في السايد افكت. ممكن نرفع شويه ل 75% لو العيان ما تحسنش قوي. طيب، اديته النص مللي جرام بر كي جي ومشيته لمده شهر مثلا، وبعدين العيان بدأ يستجيب. يعني ايه بدأ يستجيب؟ يعني بدأ يحصل كلينيكال ريميشن. يعني ايه كلينيكال ريميشن؟ يعني مفيش نيو ليجنز فور 2 ويكس. يقعد 2 weeks without any vesicle, without any new vesicle او any new بله. فبالتالي مين اللي هيقول لك ده؟ النيرس. يبقى انا محتاج نيرس معايا في شغلي ولا لا؟ اه محتاج. خلاص خلصنا. عشان كده حطيتها في البدايه في البروفيشنالز اللي هيعالجوا المريض ده، او على الاقل نائب صغير او طبيب امتياز يقول لك اه ده انا بتابع الحاله يوميا، وفي بوله يا دكتور بتظهر وبيكتب في الريبورت في نيو ليجنز ظهرت، في 3 نيو ليجنز. فاول ما يقول لي في نيو ليجنز انا ما بقللش جرعات. اول ما يقول لي لا ده ما فيش ويعدي على ده اسبوعين، ابدا اقلل الجرعه. اقللها ايه؟ مدارس تقليل الجرعات فيها مدارس كتير. المدرسه اليوروبيه بنقلل 25% من البيز لاين اللي انت بدات عليه. طيب لحد ما توصل ايه؟ تقعد تقلل تقلل كل اسبوعين لحد ما توصل حاجه اسمها مينيمال ثيرابي اللي هي 0.1 مللي جرام بر كي جي. يعني لو عيان ايديال بادي ويت 60 ولا 70، هديله هوستا كورتين 5 مللي جرام بر داي ولا حاجه. انت متخيل؟ ده المينتنس. طب همشي على علاج قد ايه؟ برضه 4 شهور، وببدا اعمل جراديوال تابر. وبعد القصه دي برضه التو اوبشنز تاني في السيستميك ستيرويد، يا اما ادي 8 شهور من المينتننس على جرعه 0.1 مللي جرام بر كي جي، يا ستوب ات وانس. نفس قصه التوبيكال ستيرويد. خلاص، يبقى الباوربوينت هنا بيسهل عليك شويه التذكره. طبعا بندي بريدنيزون. طيب عيان انا اديته بقى الاستيرويد، سواء استيرويد لوحده او عملت كومباينيشن مع سكند لاين تريتمنت زي اللي هو الحاجات اللي كتبناها، الازاسايبرين والمايكوفينولات موفيتيل والكلام ده. خلي بالك العيان ده قبل ما تديله، قبل ما تخطط تديله السيستميك ستيرويد should be vaccinated against the seasonal influenza وال H1N1 والنيومو كوكاي واكيد الكوفيد 19 كمان. خلاص ان احنا نعمل له فاكسينيشن. بعدين حته الفيتامين دي والكالسيوم سبلمنتيشن ده، يعني عارف اللي هو ايه، بري ريكويزيت كده. ابتدي اديهوله على طول، ما تستناش حتى الديكسا سكان اللي هو الداول انرجي اكس ابزوربيومتري ده، انسى، ادي على طول. امال امتى ادي البيسفوسفينات؟ لو عملت الديكسا سكان وقال لي ده في اوستيوبروزس والتي سكور تحت ماينس 1.5 ولا 2.5، مش فاكر الرقم، مش فاكره في الحقيقه. بس الريبورت جه قال لك ده اوستيوبروزس رينج، هتدي البيسفوسفونات حاجه كده زي الايه، الزيلوندرونيك اسيد والحاجات دي والاكالاستا والحاجات الجديده الجميله دي بيتاخد. يبقى فيتامين تي وكالسيوم ده من البدايه بتدي. عملت الديكسا سكان وحسيت ان في مشكله او الدكتور عظم عمل ريكومنديشن، ادي البيسفوسفونات معاه. التي بي ده مهم، ويا ريت تعمل له تحليل قبل ما تشتغل حاله زي دي. والتحليل ده اسمه الكوانتيفيرون. بنأسس ده تحليل سيرولوجي سيرم، وممكن تعمل شيست اكس راي كمان قبل ما تبتدي. طب لو في تي بي بندي بقى اللي هو البروفيلاكسس بتاعه لا قدر الله. مفيش خلاص. النيوموسيست كارينياي كنا زمان نسميها كده نيوموسيست كارينياي، اللي هو اسمها الجديد جيروفيساي، غيروا اسمها على فكرة، اتغير اسمها وما نش عارف ليه.
بتدي له البروفيلاكسس بتاعها لو العيان عنده اميونو ديفيشنسي او عنده اتش اي في او وات ايفر، بنديله البروفيلاكسس بتاعها. از اي ريمبر كان الازاسايبرين، انا اسف، الازيثروميسين. ان لم تخن الذاكره كان الازيثروميسين 120 مللي جرام بير داي، وكان برضو فيه السلفا اللي هو حاجه كده زي السبترين، برضو كان بروفيلاكسس ليه. والجي اي تي بروتكشن لان الاسترويدز بتعمل جي اي تي ابسيتس واب تو ألسرز. يبقى كل ده في المانجمنت بلان بتاعتك. طبعا اللايف اتنيويتد فاكسينز دي كونترا انديكيتد في الحاله دي، مش هنديها اثناء ما العيان بياخد سيستميك ستيرويد. دي الريفرنس، البيبر دي انصحكم تجيبوها تقروها، ودي من البريتش جورنال اوف ديرماتولوجي. كانت المانجمنت اوف بولس بينفيجويد اللي هو اليوروبيان ديرماتولوجي فورم كونسنسس مع الكالوبريشن مع اليوروبيان اكاديمي اوف ديرماتولوجي اند فينيرولوجي. بيبر دي حلوه وجميله وتقدروا تستخدموها كمرجع، وهي كانت المرجع لعمل المحاضره دي. انا بشكركم شكرا جزيلا. انا كده خلصت النهارده، بدات حكايه عم راضي معاكم كما جات لنا في العياده وكما عملناها، ومشينا خطوه خطوه مع الحاله، وعملنا اسقاط للحاله دي على الليترتشر والنيو ليترتشر والجايد لاينز الجديده، وعملنا اسقاط على الباثولوجي وازاي تفتكر الباثولوجي، وازاي تفتكر الاميونوفلوريسنس، ويعني ايه اميونوفلوريسنس، ويعني ايه دايركت، ويعني ايه اندايركت. حاولنا نتطرق لهذه الحاجات. يمكن ما تطرقتش بالتفصيل للاميونوفلوريسنس، ولكن حاولت اشرح في مقتضى السياق، لكن ممكن نبقى نفرد لها حلقة خاصة أو حاجة خاصة. البولس بنفيجويد مانجمنت مهم، وما تمنش لوحدك لو ما عندكش الاكسبرتيز في المانجمنت اوف الاكوايرد اوتو اميون بولس ديرماتوزيز عموما. لازم يبقى ليك مانجمنت فيها، اكسبرتيز فيها، او على الاقل تشارك في المانجمنت، تخلي حد سينيور يكون عالج حالات بولس بنفيجويد، يكون عالج حالات بنفيجاس واشرف عليها، يكون وصل في علاجاتهم اب تو الريتوكسيماب وعارف بيتاخد ازاي والجرعه بتاعته ايه، وازاي نعمل التحاليل، وازاي نستشير الباطني في تحاليلها، واللي هو بيسموه المالتي ديسيبلينري تيم ابروتش ده مهم جدا. حتى لو الحاله مايلد زي ما الدكتوره سهى بتقول، برضو لازم تبقى عندك القدره على المانجمنت ليه. انا بشكركم شكرا جزيلا. لو في اي اسئله على جروب التليجرام ان شاء الله نشوفكم يوم الاثنين القادم على خير، ونشوفكم دايما بصحه وسعاده. يا جماعه ذاكروا جلديه، رجاء تذاكروا لا تستسلموا للممارسة السهلة البسيطة. لازم نقرأ كل يوم حاجة جديدة، وأتمنى أن الحلقات اللي احنا بنعملها دي تكون مصدر قراءة. يعني اقرأ بقى في البولس بنفيجويد، ويا ريت مثلا سؤال ليه الباثولوجي مش كافي في تشخيص بولس بنفيجويد، اقرأ هتعرف في التكست ليه لوحده مش كافي وليه لازم نعمل immunofluorescence. شكرا جزيلا، نشوفكم على خير الاثنين اللي جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.